السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الليلة ال22 وإحنا باصورها وأنا في الليلة 23. بس زي ما قُلت لكم قبل كده العشر الأواخر ما فيش وقت الواحد يعمل فيها حاجات وإحنا مش بنصوّر قبل رمضان، إنما سبحان الله الفكرة كلّها جات لي وأنا في رمضان ولو تاخد بالك على مَر الأيام الدنيا تطوّرت إزاي، لإنّك دايمًا بتحاول تحسن فيما تقدّمه لله عز وجل. السيدة عائشة كانت بتنظّف الصدقة قبل أن تخرجها، لأنها تقع في يد الله عز وجل قبل أن تقع في يد الفقير، فالله عز وجل يأخذها وينمّيها والإنسان يجدها يوم القيامة. سبحان الله دايمًا بتحاول تحسّن في دعوتك إلى الله عز وجل بما تستطيع، ولكن ده برضه ما يجيش على إيه، ما يجيش على عبادتك. فالساعة دلوقتي اقتربت على 12:00 الساعة 11:30 وإحنا في الليلة 23 وأنا باصوّر الليلة 22 بقدر الله عز وجل. والإشكال كمان اللي الآيات من الليلة 21 من الجزء ال21 ولكن قدّر الله ما شاء فعل. سبحان الله من الآيات الجميلة اللي بتلامس قلب الواحد في سورة الروم. شوف لمّا الله عز وجل يقول: "فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيًا وحين تظهرون." الله عز وجل الله عز وجل يعظّم ويثني على نفسه عز وجل من كل شيء سيء فيقول الله عز وجل: "فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيًا وحين تظهرون." فالصلوات ال5 في الصباح والمساء الواحد يحمد من حمد لله عز وجل بما آتاه الله عز وجل من النعم، كل النعم اللي أنت فيها. آآ سبحان الله وأنت بتصلي بتشوف واحد قعيد وبتشوف واحد أصَم، وبتشوف واحد أبكم، وبتشوف واحد عنده مشاكل سبحان الله. يعني كنت باصلّي النهارده جنب واحد عنده حاجة عصبية بيعملها، فسبحان الله تسبِّح الله عز وجل من النقائص والعيوب التي في عبيده. فالله عز وجل لا تأخذه سنة ولا نوم، قيوم لا ينام. الله عز وجل له الأسماء الحسنى، أسماء الكمال وأسماء الجلال وأسماء الجمال، فتسبِّح الله عز وجل من كل نقص وتنزّهه. وله الحمد في السماوات والأرض. شوف سبحان الله البيت المعمور يدخله 70 ألف ملك كل يوم ولا يرجعون في اليوم اللي بعديه، يسبحون الليل والنهار لا يفترون. فده الله عز وجل، الله عز وجل الذي خلقنا هو كامل ونحن فينا النقص، ولكن نحن كمالنا زي ما قلنا بنكمل بعضنا البعض بطاعة الله عز وجل. فشوف لمّا بتقول فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، فلازم يومك كله يبقى حوالين تنزيه الله عز وجل وتسبيح الله عز وجل، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيًا وحين تظهرون، في وقت الظهيرة ووقت العشي، في الصبح وبالليل، في طاعة. بس ليه؟ ليه؟ الله عز وجل يعدد لك نعمه وعظائمه ومعجزات الله عز وجل في الخلق التي تراها. الله عز وجل جعل لك من الآيات اللي أنت قلبك يروح ليه، وعشان كده الناس بتسلم في مشارق الأرض ومغاربها، ولو حتى سبحان الله تلاقي المسلمين بيلحدوا والأجانب وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. شوف سيدنا عمر كان يقول: تنقض عرى الإسلام عروة عروة إذا نشأ في الإسلام من لم يعرف الجاهلية. اللي بيبقى عارف الجاهلية بيبقى تعب، فبيبقى نفسه واخداه، فبيدوّر ويدقق وبتاع، ولكن إحنا خدناها إيه غضة طرية اتولدنا مسلمين، فالله عز وجل تلاقيه بيستبدلنا، لكنه حق مُكتسب. فالله عز وجل قال وسبحان الله وقال وله الحمد. طب إيه، إيه الآيات؟ يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. فأول حاجة الله عز وجل يقول لك إنه يخرج الحي من الميت، النبات، ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها. وأنت بتشوف ده في النبات وفي البعث وفي الموت، ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون يوم القيامة. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلقكم من تراب، الله عز وجل خلق من تراب وسوانا فأحسن صورنا وانطلقنا نسعى في الأرض. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. الله عز وجل لما خلق آدم وكأنه استوحش فخلق له السيدة حواء من ضلع له في الخلف، فلما رآها آنس واستأنس.
فأنت سبحان الله، الله عز وجل لم يتركك وحيدا، بل خلق لك أزواج سواء للرجل أو للمرأة لتسكنوا إلى بعض وجعل بينكم مودة ورحمة. فشوف الآيات، سبحان الله، الله عز وجل لم يخلقك وحيدا تعيش وحيد، لا بل جعل لك أسرة، زوج وزوجة وأولاد وأب وأم وجد وجدة وإخوات. فسبحان الله جعلنا أمم. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. تشوف واحد أحمر، واحد أصفر، واحد أسمر، واحد أسود، وسبحان الله اختلاف الألسنة واختلاف القبائل، والله عز وجل لا يميز بينكم بالتقوى. إن أقرب إن أقربكم عند الله أتقاكم، مش بالألوان ودي، ولكن الله عز وجل جعلنا قبائل وشعوب لنتعارف. فمن آياته، شوف ده من الآيات بتاعت الله عز وجل الذي تسبح له وتحمده ليل نهار. أراك الآيات، كونه اللي هو ولدك على الإسلام فأنت تحمد الله عز وجل. غيرك لغاية دلوقتي بيحاول ومش عارف. ومن آياته منامكم بالليل، ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. منامكم بالليل والنهار، تخيل لو أنت ما بتنامش. الإنسان اللي ما بينامش ده فيه نقص، والله عز وجل لا ينام فهو فيه الكمال. فالنوم في حق الله عيب، والنوم في حق الإنسان فضيلة. واحد بينام، الله عز وجل رزقنا النوم، تدخل تنام وتنسى همومك، وسبحان الله تصحى تاني يوم فايق وبتتحرك. وعشان كده شوف النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا نام ابن آدم عقد عليه الشيطان 3 عقد. والعقد دي سبحان الله لما بتصحى وبتذكر الله وبتتوضأ ثم تصلي تنعقد فتصبح نشيط، وإلا تصبح خبيث النفس كسلان، كما قال يعني، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. ومن آياته منامكم بالليل والنهار، وجعل لك حتى لو تعريت من الليل صحيت وذكرت الله عز وجل ودعيت يستجيب لك. الله عز وجل رحيم، فسبحان الله وله الحمد. ومن آياته منامكم بالليل والنهار، تبقى داخل تعبان تريح تصحى فايق. وابتغاؤكم من فضله، من فضل الله عز وجل الذي رزقنا هذا الفضل. بتعمل وبتكد وبترجع وبتاع. سبحان الله، ساعات بقول في الجنة ازاي ما فيش شغل الواحد يهري فيه نفسه كده ويجيله دخل وبتاع، ولكن الله عز وجل يزيل الملل من حياتك في الجنة فتستمتع بكل لحظة. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا، لما تسمع وتبقى خايف كده ففروا إلى الله عز وجل أليس الله بكاف عبده. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها. يحيي به الأرض بعد موتها، تلاقي المطر جاي والنيل يمتلئ والفيضانات والزرع والأكل. إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. تخرج للقاء الله عز وجل في أرض المحشر، نسأل الله عز وجل أن ينجينا وأن يظلنا بظله يوم لا ظل إلا ظله. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون، وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه، وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الله عز وجل بيده ملكوت كل شيء، وانت بيجي عليك الحمل لا تفر إلى الله عز وجل ولا تذهب إليه في الصلاة تصلي. كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمر ذهب إلى من بيده ملكوت السماوات والأرض يعز من يشاء ويذل من يشاء ويرزق من يشاء بغير حساب. أنت سايب ربنا ليه؟ فسبحان الله وله الحمد وآياته التي لا تنتهي. أنت سايب ربنا ليه؟ أنت سايب ربنا ليه؟ الله عز وجل الذي أرحم بك من أمك، وأنت لا تفر إليه، حزين مكتئب ما عندكش فلوس ما عندكش شغل، ففروا إلى الله له ملكوت السماوات والأرض. يبتليك لأنه قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. الله عز وجل ينعم عليك في الدنيا ثم تشوف جزيل العطاء في الآخرة وإن ابتليت في الدنيا.
ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون. سبحان الله، الناس اللي كانت بتشرك بالله، الله عز وجل لما رزقها الخدم هل هم كانوا بيشاركون في الملك؟ فازاي يشركوا الله عز وجل وهو الذي خلقهم؟ بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم، فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين. شوف الله عز وجل بعد كل الآيات دي يكفر المرء ويترك الله عز وجل ولا يسلم له. طب ايه الله عز وجل يريكم ايه تاني؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان، فبأي آلاء ربكما تكذبان. فهم سبحان الله لا يرضونه لأنفسهم، وسبحان الله اتبعوا أهواءهم بغير علم، فأراد الله عز وجل لهم الضلال. فده كله إيه بقى؟ فأقم وجهك للدين حنيفا، للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. الحنيفية، توحيد، الصلاة، دعوة إلى الله عز وجل، عدم التحزب. ومن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. نسأل الله عز وجل أن يجعلنا من حزب الرحمن. جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.